السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جديدة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. وحدة الوردات زي ما احنا شايفينها قد إيه وحدة سهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مفرشنا او وحدتنا النهارده نقدر نستخدم فيها اكبر كم ممكن من الالوان. تقدري تستخدمي البطانيه البيبي بقايا الخيوط المتوفره عندك من اكبر كميه موجوده عندك من الالوان، وتعملي بطانيه بيبي ورود او زهور هتكون في منتهى الجمال. وكمان لو بتعملي مفرش سرير ممكن تستخدمي مجموعه كبيره جدا من الالوان، يعني مش شرط انك تستخدمي لون او لونين او ثلاثه، تقدري تستخدمي كم الالوان اللي انت حباه وتكوني مفرش السرير. وكمان مفارش سرير العروسه ما اعتقدش ان بيكون في اجمل من الوحده بتاعتنا النهارده اللي ممكن تكوني بيها مفرش سرير عروسه. زي ما احنا شايفين انا استخدمت اللونين الابيض والجراي الرمادي مع اللون الاحمر. هستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم مع ابره التنظيف، ومعانا كمان الماركر والمقص. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط على ايديا وارجع لخلف واجي تاني للأمام. هجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، بيتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى أسحب من فوقي من تحتها الحلقة التانية. هلف ايدي الناحية التانية وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا، بتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه اقفل الدائرة السحرية، اما طرف خيط المتصل بالشلة هبتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف خيط واخرج منها. كده بكون ارتفعت سلسلة. السلسلة دي بتكون عامل مشترك ما بين ان هي بتقفل لي الدائرة السحرية وما بين ان هي بتكون ارتفاع الغرزة الاولى اللي انا بشتغلها لو بشتغل غرزة حشو. طيب لو بشتغل اعلى منها بشوف الفرق اللي فاضل من ارتفاع الغرز الخاص بالغرزة واكمله على السلسلة دي. داخل الدائرة السحرية بدخل واشتغل 6 غرزة حشو. لو حاسة ان الدائرة واسعة شوية شدي خط البداية ضيقي. هنشتغل 6 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. عندي حلقتين هلف خيط واخرج منه. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. طيب يا رند، عدد غرز البداية اقدر اغير فيه؟ تقدري تغيري فيه. اشتغلي 6 7 8 9 10 11 12 زي ما انت حابة العدد من الغرز. طريقة التزايد طبعا في وحدتي بتكون هي طريقة التزايد في الدائرة. اخر سطر بس هو اللي ببتدي اكون عن طريقه، اذا كنت هكون شكل سداسي او هكون شكل رباعي. لو انا بكون شكل سداسي بعد عدد غرز السطر الاخير واقسمها على 4 لو رباعي، او بقسمها على 6 لو بكون شكل سداسي. يعني الحكاية سهلة جدا، مفيش اي مشكلة. عدد السطور اللي بشتغلها عندي هنا هشتغل 4 سطور لقاعدة الوحدة. طيب عدد الغرز اللي ببتدي بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل سطر. يعني انا لو ابتديت ب6، السطر اللي جاي هعمل تزايد على كل الغرز، معنى اني بشتغل على كل غرزة مرتين. يعني ال6 وبزود عليهم 6 بيكونوا 12. السطر اللي بعده بزود 6 بيكونوا 18. اللي بعده بزود 6 بيكونوا 24. لو هتزودي تاني هتزودي كمان بقى 6 6 6، وعلى الاساس دوت بتبتدي تزودي وحدتك وتكبري. بدخل اشتغل بشكل حلزوني، يعني مش هقفل بغرزة منزلقة. هدخل فوق اول غرزة والسطر اللي جاي عندي كله فيه تزايد. خيط البداية بخليه معايا، بس بصوا يا بنات بقى مش هدخل تحت حرف الفي كامل لاني مش عايزة اشتغل تحت حرف الفي كامل. هسيب الحلقة الامامية. بصوا انا بس بدخل تحت حرف الفي عشان اوريكم حاجة. عندي هنا حلقتين امامي وخلفي، فرونت لوب وباك لوب. مش هشتغل في الحلقة الامامية خالص، هشتغل في الحلقة الخلفية. ليه؟ لان في الحلقة الامامية هبتدي اشتغل بس في مرحلة تانية. هسيب الحلقة الامامية واروح للحلقة الخلفية مع الخيط طبعا اللي معايا في البداية وابتدي اشتغل تزايد كده. 1 بس. قبل ما ابتدي اكمل الشغل بتاعي هجيب الماركر واضيفه للغرزة الاولى. تاني في نفس الفراغ انكريز، يعني بشتغل مرتين، يعني كمان مرة بغرزة الحشو. تاني بكرر الفراغ اللي بعده، بسيب الحلقة الأمامية اهي مش هشتغل فيها واروح للخلفية الباك لوب وابتدي اشتغل انكريز تزايد، يعني بشغل مرتين في الغرزة. 1 2. الغرزة رقم 3 بسيب الحلقة الأمامي بروح للحلقة الخلفي. 1 2 4. وخلاص كل السطور بتاعتي بشتغل في الباك لوب من الغرزة أو الحلقة. 1
2 رقم 5 2 رقم 6 والاخيرة في السطر ده 1 2. طيب بشيل الماركر عفوا، وببتدي اعمل تزايد بردك السطر اللي جاي. طيب تزايد السطر اللي جاي بيكون في الغرزة رقم 2، يعني اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة بس، وارجع الماركر بتاعي تاني، الغرزة رقم 2 بقى هي اللي فيها انكريز، يعني فيها تزايد، كله في الحلقة الخلفية الباك لوب من الغرزة 1 2، وارجع تاني اكرر 1، وفي الغرزة اللي بعدها انكريز 1 2، يعني تزايد بشغل فوقيها مرتين، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر 1، والغرزة اللي بعدها 2 1 2، وهكذا حتى نهاية السطر. لسه مستمرين في التزايد. السطر اللي جاي بيكون عندي حشو حشو تزايد، يعني التزايد عندي بيكون في الغرزة رقم 3. يعني اول حشو بردك بشتغل فين يا بنات؟ ما بشتغلش في الحلقة الامامية، بروح للحلقة الخلفية حشو. رجعي الماركر بتاعك عشان تعرفي مكان البداية، واللي بعدها حشو في الباك لوب، واللي بعدها انكريس تزايد، يعني بشغل مرتين في الوحدة 1 2 في الحلقة الخلفية. نرجع تاني حشو، واللي بعدها حشو، واللي بعدها تزايد انكريس بشغل مرتين في داخل الحلقة الخلفية 1 2، وهكذا حتى ايه نصل الى نهاية الراوند. كده بكون وصلت خلاص لاخر سطر عندي مكون من وحدتي النهارده. تقدروا تزودوا عن عدد السطور ده، زودوا مفيش اي مشكله. طيب يا رندا، طريقه التزايد هتكون ازاي؟ احنا السطر اللي فات كنت بشتغل حشو حشو تزايد، السطر اللي جاي يكون حشو حشو حشو، يعني 3 مرات، وبعد كده التزايد. التزايد عندي بيكون في اخر واحده انا اشتغلتها تزايد تحت، يعني عندي بصوا لما اشغل هنا حشو حشو هلاقي عندي ايه رقم 3 و4، هشتغل 3 حشو، ورقم 4 بتكون اخر واحدة في الاتنين اللي اشتغلتهم في فراغ واحد تحت. يعني كل مرة بتبعدي غرزة عن الغرزة اللي انت كنت بتعملي فيها التزايد تحت. طيب السطر اللي بعده بيكون في الغرزة رقم 5، واللي بعده في رقم 6، واللي بعده 7 و8، وهكذا. نقدر نكبر اكتر من كده بكتير، او تقدري تكبري زي ما انت عاوزة. طيب تكوين الشكل الرباعي او الشكل السداسي، بتشوفي عدد اخر سطر عندك من السطور، عدد الغرز فيه هيكون قد ايه. لو عايزة الشكل رباعي كمربع بتقسميه على 4، لو عاوزة تكوني شكل سداسي بتقسميه على 6، لو عايزة تكوني شكل من 8 أضلاع بتقسميه على 8، وهكذا. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى أكون شكل الوردة ايه اللي هو البارز اللي فوق دوت. هبتدي ارتفع سلسلتين من نفس المكان اللي أنا فيه 1 2، وبعتبرهم فقط مجرد ارتفاع. طيب هلف شغل الناحية التانية، وهبتدي اشتغل على ايه؟ على الحلقة الخلفية من حرف الفي للغرزة الأخيرة اللي أنا اشتغلتها. يعني بردك بصوا الحلقة الأمامية دي مش هشتغل فيها، هسيبها واروح للباك لوب اشتغل فيه. بالنسبة لو انا عادلة الشغل كده دي الأمامية والتانية الخلفية، لكن لما بعدل الشغل كده بالنسبة لي دي الأمامية ودي الخلفية. خلاص يا بنات عفوا. بسيب سلسلتين الارتفاع وابتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة. ازاي بشتغل بغرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، هسيب بقى 1 2، واروح بقى لأول غرزة كنا او اخر غرزة اشتغلناها في السطر اللي فات، لكن اول غرزة بالنسبة لي دلوقتي في الحلقة الخلفية الباك لوب. ادخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. وفوق كل غرزة في الحلقة الخلفية بشتغل غرزة عمود بلفة واحد. الغرزة اللي بعدها بسيب الحلقة الأمامية واروح للحلقة الخلفية كده 1، اللي بعدها 1، واشتغل عمود على كل حلقة تقابلني لغاية ما بوصل للماركر. في النهاية زي ما احنا شايفين كده وصلت لمكان الماركر. هشيل خلاص الماركر، انا مش محتاجاه تاني، وابتدي اشتغل على اخر غرزة بردك على الحلقة الخلفية لغاية كده. وهتقفي؟ لا مش هقف. بصوا بقى بعد الشغل بتاعي اللي انا اشتغلته، شايفين؟ بس شد الخيط ده شوية. شايفين الحلقات اللي احنا كنا سايبينها اهي؟ الحلقات اللي انا كنت سايباها بالنسبة لي طبعا كانت الحلقات ايه؟ الامامية اهي. لما هاجي امشي اخر غرزة اشتغلتها اهي، ابتدي بقى الحلقات دي هتبتدي هي تظهر قدامي، بشتغل عليها وامشي امشي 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 لغاية ما اوصل لنهاية الحلقة دي. الحلقات دي ماشية في شكل حلزوني زي ما احنا شايفين اهو. اخر حلقة عندي هنا، لو رجعت تاني على نفس الخط اهو هلاقي نفسي وصلت لفين؟ لنفس المكان اللي انا واقفة فيه.
طيب ببتدي بقى اشتغل على كل حلقة، عفوا بس ايه الغرزة دي فكت. هبتدي اشتغل على الحلقات دي بعد الشغل بالشكل ده. اول حلقة بالنسبة لي اهي، اتمنى تكون واضحة. كل حلقة بشتغل فوقيها عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل لأول غرزة ابتديت اشتغلها من الستة اللي كانوا عندي في السطر الاول. بصوا بلف، هو بفضل بقى الف واشتغل على الحلقة اللي باينة عندي اهي. بصوا الحلقات بتكون واضحة، شايفين يا بنات اهي. كل حلقة منهم عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل لأول حلقة اشتغلتها. هكمل بقى اللفة بتاعتي وارجع لكم تاني. بكده بكون وصلت خلاص لآخر غرزة أو أول غرزة اشتغلتها. في المرحلة دي هبتدي بقى أسيب مسافة من الخيط وأقص وأخرج الخيط من عندي على الحلقة اللي عليا. هجيب إبرة التنظيف، ودي المرحلة اللي بستخدم فيها الإبرة، وطبعا تنظيف الخيوط في الآخر، ولو حابين نشبك بيها يعني بلضم الخيط. وباجي هنا اهو بدايتي، باجي في المكان ده ادخل الخيط ده للداخل واسحب بالشكل ده الوردة، بفرد ورقتها زي ما احنا شايفين. بتكون دي طبعا شكل الوردة بتاعتي زي ما احنا شايفينها. انا كده كونت الوردة من فوق، وكمان عندي من تحت هنا ببتدي بقى ايه، ابتدي الخيوط دي ادخلها مرة كده وارجع مرة كده واخفي الخيوط، وفي النهاية طبعا ايه ببتدي اقص الخيط ده. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى اشتغل الشكل السداسي نفسه. وزي ما قلت لكم نقدر نكون شكل سداسي او نكون شكل رباعي. لو شكل رباعي بكرر اكتر من مرة، بقسم على 4. لو شكل سداسي بقسم على 6. معايا في النهاية اخر سطر عندي كان 24 غرزة على 6، يعني كل ايه مجموعة هتاخد معايا كام؟ 4 في 6 ب24، هتاخد 4 غرز. بقفل عقدة بداية، برجع تاني اهو عشان مفيش حاجة اعملها لوحدي. الخيط معايا بسيب منه مسافة والف حلقة على الهوا. هدخل هلف الخيط واخرج من الحلقة، طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. هبتدي يا بنات، فاكرين اول غرزة اهي اشتغلتها دي انا ماليش علاقة بيها، سيبها دلوقتي. الغرزة اللي بعدها على طول اللي هي بتكون اول غرزة قبل الغرزة دي، هبتدي هدخل جواها. خلي معايا خيط البداية هنا اهو، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، هلف خيط واخرج منه كده بكون اشتغلت غرزه حشو. وهعتبر المكان ده هو مكان اول زاويه عندي، هرتفع سلسلتين، 1 2، ومره تاني في نفس الفراغ هو بشغل كمان غرزه حشو تاني. انا كده كونت اول زاويه. بعد الغرزه الاولى اشتغلت فيها الزاويه غرزه حشو سلسلتين غرزه حشو، هبتدي اعد الغرزه اللي بعدها غرزه واحده 1، واللي بعدها غرزه واحده يبقى كده 2، واللي بعدها غرزة واحدة يبقى كده 3. يبقى احنا كده كونا اول 4 غرز اللي هي طبعا اول زاوية عندي. تاني زاوية هنبص بقى الغرزة اللي جاية هشتغل فيها حشو 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ حشو، وارجع اكون بعديها 3 غرزة حشو على 3 فراغات 1 2 3. كده كونت زاوية 2. اللي الغرزة اللي جاية بعد ما بخلص التلاتة ابتدي الزاوية الجديدة حشو سلسلتين في نفس الفراغ هو حشو 3 حشو على 3 فراغات 1 2 3 زاوية مكونة حشو سلسلتين كمان مرة في نفس الفراغ حشو، وبعدين 1 عفوا 2 3 زاوية حشو سلسلتين حشو. يعني الزاوية دايما بكون في رقم 4 من العد بتاعي. 1 هنا كده اشتغلنا حشو سلسلتين حشو تمام. بعد كده 1 2 3 4 هي تكون عندي حشو سلسلتين حشو، وارجع تاني 1 2 اهي اول واحدة، 3 اهي اللي كان عندي تحت. وبعد كده في اول غرزة حشو اشتغلتها بدخل واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. كده اتكون عندي الشكل السداسي. اقدر في المرحلة دي اشبك الوحدات خلاص في بعضها. يلا بينا بقى نشوف طريقة التشبيك. بنبتدي نشبك بغرزة المنزلقة. تعالوا نشبك هنا في الوحدات بالشكل ده.
لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة بشبك على ظهر الشغل، يعني بيكون وش الشغل داخل قدام بعضه، اما ظهر الشغل بيكون ليا وللخلف كده زي ما احنا شايفين. انا كنت عندي سلسلتين هناك، هنزل هنا بردك عند السلسلة دي وهدخل بردك في السلسلتين اللي هناك، اسحب الخيط واخرج منهم، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة سلسلة بس ارتفاع تخليني اعرف اشتغل الشغل بتاعي. لما باجي اشتغل بيكون عندي حرف في، حلقة امامية وحلقة خلفية. لما باجي اشتغل في الوحدة اللي قصادي باخد الحلقة الامامية الفرونت لوب، في الوحدة الخلفية باخد الباك لوب. تمام يا بنات؟ عدد الغرز بيكون 1 طبعا. بدخل في الحلقة الامامية فرونت لوب مع الحلقة اللي وراها في الباك لوب، يعني بسيب الامامية من ورا وباخد الباك لوب. هسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها اللي عندي على الابرة. تاني حلقة امامية فرونت لوب مع باك لوب، اسحب الحلقات كلها بالحلقة اللي عندي على الابرة. هدخل تاني حلقة امامية مع حلقة خلفية، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول ومن الحلقة اللي عندي على الابرة لغاية ما بوصل للمكان اللي انا هختم فيه. طيب احنا هنا ما بين وحدتين، هنعمل ايه لو احنا وصلنا خلاص لمكان الزوايا؟ هدخل هنا هسحب الخيط واخرج من السلسلتين دول بمنزلقة، وارجع خلاص انا خلصت الوحدة دي، بروح للوحدة اللي بعدها ادخل في الزاوية وادخل تاني في الزاوية اللي بعدها اسحب بمنزلقة. تمام يا بنات؟ وصلت للخط ده اهو، بردك حلقة امامية مع حلقة خلفية على عدد الغرز الموجودة عندي بمنزلقة، فرونت لوب مع باك لوب منزلقة سليب ستيتش، وهكذا حلقة امامية مع حلقة خلفية منزلقة. لا احنا كده ما خدناش الحلقة صح، الخيط ما يفتلش معانا عشان ما يبقاش فيه اي نتيجة مش مظبوطة. حلقة امامية مع حلقة خلفية اخر واحدة اهي، وكده وصلت للزاوية. بدخل تحت السلسلتين والسلسلتين التانيين واقفل كده بمنزلقة واسحب الخيط بتاعي كده. بكون بصوا احنا شبكنا ما بين 3 وحدات اهم، مشيت بوحدة. طريقة التشبيك بتستخدمي لون مختلف؟ لا، بتستخدمي لون من الالوان اللي انتي ماشية بيها. هنا وصلت للمكان ده بالشكل ده. طبعا مكان التشبيك هو مش باين اي حاجة مختلفة تماما، لان انا شغالة بلون يعني ما بين الوحدتين. انا اللون الاحمر شبكت بيه، فطبيعي لما هيبان هنا انا كده كده شابكه في الاحمر، ولو بان هنا انا كده كده شابكه بردك بالاحمر. في المرحله دي بقى بتبتدي تفردي ورداتك خالص بقى وتفنشي الورد بقى تظبطيه بالشكل ده. وزي ما قلت لكم تقدروا تزودوا عدد السطور، تقللوا عدد السطور، تغيروا عدد الالوان اللي معانا زي ما احنا شايفينها. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.